والذي أخرج سبحان الله. أحسنت وأجملت. بارك الله فيك. بارك الله في عمرك وعلى والديك. إنه يعلم الجهر وما يخفى. حلوت. إن الأبرار لفي نعيم. جزيت خير. إن الأبرار لفي نعيم. ما شاء الله. وإن الفجار لفي جحيم. سبحان الله. يصلونها يوم الدين وما هم عنها ما شاء الله. يا سلام يا سلام. لله دره طارئا. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما شاء الله. ما شاء الله. يا عين يا عين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. تقبلوا منا غاية الشكر وفائق الاحترام. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. سبحان الله. ما شاء الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي